السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. جدال كل سنة هطلع زكاة الفطر بتاعتي حبوب ولا فلوس؟ طيب انا مش شيخة ومش جاية عشان افتلكم، انا جاية هنا بس عشان اوضح لكم الامور واقول لكم من واقع تجربتي الشخصية. احنا من الناس اللي كنا بنطلعها فلوس زي اي حد، لغايه لما عرفنا ان السنه عن الرسول عليه الصلاه والسلام ان نطلعها حبوب، ومش صعب علينا ان احنا نطلعها حبوب، فبالتالي خلاص تداركنا الموقف وبعد كده بقينا بنطلعها حبوب. تمام، الموضوع مش صعب ان احنا نروح نشتري حبوب ونخرجها. تمام. طيب احنا بقى نطلعها حبوب ولا نطلعها فلوس؟ والله انا شايفه ان ما دام في اختلاف للعلماء فاختلافهم بيكون رحمه للناس اللي زينا. خدوا بالراي اللي يريحكم، بس استفتوا قلبكم. لما الرسول عليه الصلاه والسلام عاش عمره كله ما بيطلعش زكاه الفطر غير حبوب، نيجي احنا بقى نجتهد ونطلعها فلوس؟ دي حاجه ترجع لكم. تاني حاجة، احنا عايزين شفاعة الرسول وعايزين ان احنا نشرب من الحوض وعايزين نرافقه في الجنة. هل بقى نطبق سنته زي ما عملها بالظبط، ولا نبدأ نمشي مع اجتهادات العلماء بعديه؟ تمام، فكروا برضو وقرروا. تمام. طيب هل اللي طلعها فلوس كده ورق، زي اللي راح واشترى وشال ووصل الحاجة تقل الورق زي تقل الحاجة؟ تهيألي لا. فعشان كده انا بقول لكم استفتوا قلبكم. تمام. مصلحه الفقير هقول لكم زي ما بيقول كل العلماء، مصلحه الفقير ربنا وحده اعلم بيها، لكن دور على مصلحتك او مصلحتك انتي. مصلحتنا ايه؟ مصلحتنا ان احنا نطبق السنه زي ما هي. تمام. والفقير ان شاء الله باذن الله ليه رب كريم هيصرف له كل اموره، لكن مصلحتنا ان احنا نطبق السنه، ان احنا نتاجر مع ربنا زي ما السنه قالت بالظبط، عشان نبقى زي ما بيقولوا في السيف سايد، احنا كده ماشيين في الامان. والله بقى احنا طلعناها حبوب زي الرسول عليه الصلاه والسلام، لكن اللي طلعها فلوس هيبقى برضو قلقان شويه، طب هو انا كده طبقت السنه صح ولا في احتمالات؟ وهيجي يوم القيامه قلقان. زي ما بتدوروا على مصلحه الفقير دوروا على مصلحتكم، ومن حقكم في الوقت ده تكونوا انانيين شويه وتفكروا. ومن الأهمية هنا ان احنا نطبق السنه كما هي بالظبط. تمام. فاستفتوا قلبكم، والاختلاف بيكون رحمه لينا، واعملوا الانسب ليكم ولظروفكم، بس استفتوا قلبكم وفكروا كويس قوي. ان شاء الله باذن الله ربنا هيلهمكم للي فيه الخير. كل سنه وانتم طيبين، وتنعاد علينا وعليكم الايام دايما بخير يا رب.